Hey yo. Scary gang. Hey. دكتور بيت ريكر. الله يرحم الرجال. بنادم قافع جاهد حارب الفساد، مش عويلة عالقورتها بجهاد مشاليات، ما خشش في سبوبات، ما لمسش الا زنادة. كلامي ابطل وقصير سيونيس بو خمادة. ربي يرحمك يا بطل ويرحم باقي موتانا، وفاتك صدمة كبيرة من غيرك مصبي معانا. يوم خشوا وسط بنغازي 4 وباقي تصفيق، خذ الفعل مش تعميم. بو خمادة وعفاريت، نص سرقت نص ضرت، واحد من نية تنفيذ، واللي قال خلوها واسعة ضاقت كثر حديد، ضاقت مركوب التنادر والمفاخر والابوات. هو لبسه 6 شهور وانتو مالح في شاليات، انتو تضحى في صبة فروخ الا هو على الوطن مات. والراجل ميزانه صيته يعني صفاته كملات، ما سرقش ما ركبش عارف الدايم الله، سيب عكوزه وسلاحه والتريست اللي كانوا معاه. سلم امانة الرب في تاريخ المحفور، وانت راكب فيها سرقه وتقولي حلمي في حور. واقع حقيقي يبكي كيف تذاكر القبور، والغصه كمتها صدري كان تطلع تشكل بحور. كملتوا باقي الاجيال قرضتوا حتى 2000 ولا 2000 تريسه شوية والباقي نص النعمين. وحده وحده سبيته سبيته حتى لقونا منقرضين، وحتى فيلم ذا بيرج مستوحى من الليبيين. نفس الدسكة والروتين وقت حالف ما يتغير، بين كيماوي نيكوتين والقلب لونه تغير، والشهر تم ساعتين. عمر يجري وقتي حي، دولة حاكمها خنزير، 7 فروة عقل صغير، والجلوة تمت قلابة. انيك من جروف ستريت اللي حاميها حرامية، علي بابا معبي الجيب، ما يغرنك المضار ما التخمين فكنا شيب. شيبنا بدري السبب، لا في منحة لا في قرض، هذه سرقة مش نصيب. كم عريس رفضات عيلة عاطي العام الخالي يجيب، من سبب الدولة قحبا عن زبر ام النصيب. من امتى الفرج قريب وفرج كلها الذيب. اي قدروا ظروفنا بالكيسات وضع ريلي بات، نسيت الرجالة وتذكرت والغيات. حبي تلبس عقلي خش في متاهات، رقد ريح مانيش مرموق وربي يرحم لي مات.